السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني جدا جدا جدا. النهاردة هنعمل حاجة حلوة، يعني سخنة على ساقعة كده. انا ايه اللخبطة دي؟ لا، هتعرفي ان هي ان انا عندي حق. هنعمل مولتو بالايس كريم. مولتو اللي احنا بيتباع في الاكياس عادي بره ده، او لو انت عندك في البيت عاملاه اعملي بيه، مفيش مشكلة خالص. زي ما انت شايفة كده منظره، بيتعمل في طاجن في الفرن. خلاص. ده طبعا الصورة دي بعد ما خلص خالص. مقاديره سهلة جدا. عندي جبت 4 أكياس مولتو بالشوكولاتة، طبعا عشان احنا عايزين نعمل حاجة مسكرة. اهو 4 أكياس، وقطعته طرنشات كده بس بسكينة أو بمقص عادي، وحطيته في الطاجن اللي انت شايفاه قدامك ده. طبعا انا قصيته وعملته وحطيته ايه عشان اختصر شوية في الفيديو يعني. خلاص. شايفة؟ اه قطعته طرنشات زي ما انت شايف. بص الشوكولاتة جواها اهي. دي طبعا هتديله طعم حلو قوي. انا بوريك اهو ازاي انا قصيته. هم 4 أكياس حطيتهم في الطاجن الصغنون الحلو ده عشان تجربيه يعني. احنا قلنا نجرب ايه؟ طاجن صغنن كده بس ان شاء الله يطلع، وطلع فعلا حلو جدا جدا. خلاص. خلصنا تقطيع المولتو ترانشات. عندي بقى بعد كده كوباية لبن. خلاص. اه خلاص كده. ادي كوباية اللبن. وعندي معلقة زبدة كبيرة او معلقتين صغيرين. اللبن يكون دافي، دافي شوية مش سخن، مش هيبقى سخن. هو دافي بس، دافي بس عشان الزبدة ايه، نحاول نسيحها فيه. حطيت معلقة الزبدة في اللبن، طبعا عشان ما تقعش على الترابيزة وكده وتبهدل الدنيا. انا حطيتها وحطيتها فوق ايه، فوق الطاجن كده عشان اللبن ينزل على المولتو بتاعنا. هحاول اقلبها على قد ما اقدر، وهي مش هتسيح قوي لان اللبن مش سخن، اللبن دافي. نحاول نخليها مسكرة شوية. حطيت لها معلقة سكر كبيرة عشان طبعا إيه كمية الشوكولاتة اللي بتبقى في المولت بتبقى حتة صغيرة يعني. من اللي عندي أصلا بيحبوا الحاجات المسكرة يعني. حطيت معلقة السكر مع الزبدة اهي، وبحاول أقلبها كلها. ما دابتش، فاضل حتة كده فيها، مش مشكلة خالص. نزريها حطها على وش الطاجن، هي كده كده هتسيح. إن احنا هنحط الطاجن ده فين؟ في الفرن. وهيطلع بسم الله ما شاء الله تحفة يعني. في الفرن احنا مش هنسوي ولا حاجة، يعني بتاع مثلا 5 7 دقايق كده ياخد وش بس. والسمنة اللي على الوش دي ايه تسيح، ويشرب ايه اللبن بتاعه. طبعا ان شاء الله اللبن مش هيهري ولا حاجة، يعني كل حاجة عندنا مستوية، فاللي هو مش هيتهري ولا حاجة. وهتشوف المنظر النهائي بعد كده. ياخده بس ياخد وش، يعني ممكن تحطيه تحت الشواية بس، يعني متحطوش في الفرن ولا حاجة. حطينا تحت الشواية خد وش زي ما انت شايفة المنظر الجميل ده. شايفة؟ خد وش، الزبدة ساحت عملت وش مع اللبن اهو. باين اهو لسه الطاجن، بس الطواجن دي بتحتفظ بالحرارة شوية. بس أول مرحلة خلصت. جبت بقى ايه؟ ايس كريم اللي انت بتحبيه او اللي ولادك بيحبوه. ده علبتين ايس كريم، واحدة بالمانجا واحدة بالفانيليا. وابتدي انا طبعا سبت الطاجن يهدى شوية، عشان الايس كريم بتحط على حاجة سخنة قوي هيسيح. فانا مش عايزاه يسيح، انا عايزاك وانت بتاكلي تحسي بطعم برضو ايه، الايس كريم مع المولتو. بجد طلع طعمه حلو قوي قوي بجد يعني. ممكن تفضيه بعد كده في كاسات بقى، حتة مولتو مع حتة ايس كريم كده. او تحطي ممكن المولتو الاول في كاس او في كوباية، تحطي على وشه. دي طريقة تانية برضو ممكن. تحطي على الوش حتة ايس كريم، هيبقى جميل. بس انا بديك الخلاصة كلها في الطاجن. حطيت كله، الايس كريم كله على الطاجن. نبتدي بقى ندوق. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي، خدت ايه؟ حتة حتة مولتو مع حتة ايس كريم. بس الايس كريم ماسك نفسه ازاي؟ طبعا انت لسه مطلعاه، بتكون لسه مطلعاه من الفريزر، بيبقى متجمد جدا جدا، ميبقاش سايح. عشان المولتو حتى لو سبتيه يفك شوية او يدفى يعني يبرد شوية، مش هيفك قوي يعني، مش هيبرد قوي.
وطريقة جميلة، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.